عصفور عصفور. غين يعني غزال غزال. فاء يعني فراشة فراشة. قاف يعني قرد قرد. كاف يعني كلب كلب. لام يعني لعبة لعبة. ميم يعني موز موز. نون يعني نملة نملة. هاء يعني هرة هرة. واو يعني وزة وزة. ياء يعني يد يد. ألف يعني أرنب أرنب. باء يعني بطة بطة.